هي بس الناس كلها عايزه تطمن على وليد سليمان، هل سيستطيع اللحاق بالمباراه القادمه ولا لا؟ طيب الرحمن يعني تحدد بكره، لكن وان كان الجواد بتقول ما فيش حاجه تطمن. تمام. بالنسبه لازارو اعتقد ان خلاص يعني شهر ونص ده رسمي. يعني ازارو فتره مش قليله تمام، لكن ان شاء الله يبقى اقل من كده برضه يعني، لكن هي فتره مش قليله يعني. طب عندك المصري اللي جاي صلاح محسن كمان لسه ما دخلش معانا خالص، ممكن يبقى الاسبوع اللي جاي ان شاء الله. مروان محسن كمان 3 انذارات. طب اقول لك عمل حاجات مرتبطه بحته التوفيق بتحصل على فترات متباعده، لكن حصلت. وارده في الكوره وارده بنسبه قليله، بنسبه قليله لكن هي بتحصل يعني.